Hello everyone, English Grammar for 3rd Intermediate Unit 3 Lessons 1, 2, 3, 4 and 5 7th week الأسبوع السابع مديرية التلفزيون التربوي حل أسئلة إنجليزي للثالث المتوسط الوحدة الثالثة والدروس الخمسة الأولى. Reading Comprehension Reading قراءة Comprehension قطع الاستيعابية. Question 1 Section A Answer the following questions. أجب عن الأسئلة التالية using information from your textbook من كتاب الملون أو كتاب النشاط. Number 1 What are يسأل بالجمع فعل مساعد are What are the fastest living things in the natural world؟ ما هي أسرع الأشياء التي على قيد الحياة الموجودة في الطبيعة. living things الأشياء الموجودة على قيد الحياة. The answer is falcon الصقور falcons. Number 2 How fast can falcons dive؟ ما هي السرعة التي يمكن أن يهبط بها الصقر أو تهبط بها الصقور؟ الجواب This is the answer 240 kilometer per hour 240 كيلومتر في الساعة. 3 Who are the Bedouin؟ من هم البدو؟ الجواب The people from the desert of Arabia الناس من صحراء الجزيرة العربية. 4 What did the Bedouin live mostly on؟ Why؟ ما هو الشيء الذي كان يعيش أو يأكله البدو ولماذا؟ على ماذا كانوا يعيشون؟ هذا الجواب لأنه طويل فاكتب لك إياه هنا. They live on dates كانوا يعيشون على التمور milk الحليب and bread والخبز. why لماذا؟ يعني جملة واحدة اكتبها. الواي جوابها because وكمل because it was difficult to catch animals and birds لأنه كان صعب عليهم أن يصيدوا أو يصيدوا الحيوانات والطيور. 5 What was the Bedouin's favorite bird؟ ما هو الطير المفضل للبدو؟ The answer is the large long-legged habara هو طير الحبارة ويوصف بأنه طير كبير طويل الساقين. زين بعض الملاحظات إذا كان عندك صعوبة ومطلوب منك أن تحفظ الأجوبة صعوبة في أن تميز السؤال عن الجواب اعتمد هذه الطريقة وربما تساعدك. إذا كان السؤال طويل عليك اربط لي بين fastest living مثلا الأسرع على قيد الحياة اربط لي اياها fastest living ويا falcon مع الصقور. تمام. Number 2 عندك اختيارين تربط لي dive ويا هذا الرقم 240 كيلومتر بير اور أو how fast أنت حر اختار واحدة بهن أربط حتى تحفظ الجواب. 3 Who are the Bedouin؟ سؤال واضح هذا هو من هم تعريف واضح أظن عندك الهو فهذا تعريفه. 4 What did the Bedouin live mostly on؟ live Bedouin و live ما عندك غير هذا الجواب يعني لا تحير بين الأجوبة هذا جوابك. They live هم كانوا يعيشون على التمور والحليب والخبز يعني ما كان عندهم غيرها. why وهذا جوابك أيضا قال لك why هذا بس هذا الجواب because it was difficult to catch كان صعب عليهم أن يمسكوا أو يصيدوا الحيوانات أو الطيور. 5 What was the Bedouin's favorite bird؟ من كلمة favorite أشرها يمك أشر لك إياها favorite bird أعرف أنه السؤال عن الهبارة. تمام. Let's move to section B. Write T in front of the true items اكتب حرف T أمام ذي الفقرات أو الأسئلة الصحيحة and F وحرف الأف in front of the four ones وحرف الأف أمام الجمل الخاطئة أيضا على القطعة لأنها مهمة جدا لازم تحفظها. يجيك أما هالشكل complete أكمل أو يجيك صح وخطأ. 2 وردات وزهريا. Number 1 Falcon can move faster than any other living things. هسه حلينا انه هي شوف fastest living انتبهت انا ليش ربطت لك هاي هو نفس السؤال بس بصيغة اخرى. الفالكونز can move تستطيع الصقور ان تتحرك بشكل اسرع than any اكثر من اي شيء اخر موجود بالحياة. طبعا الجواب true because they are the fastest living things لانها اسرع الكائنات الموجودة
موجودة على سطح الكرة الأرضية. فترو. نمبر 2 before falconry قبل صيد الصقور the Bedouin used to eat a lot of meat كان البدو معتادين على أكل الكثير من اللحم. وانا هسه حلينا هذا السؤال. كاتلهم الجوع. قبل الفالكونز قبل الصقور ما كانوا يأكلون لحم. they live on dates كانوا يعيشون على التمور. اربط and milk and bread خبز وحليب وتمر. فاربط هذا السؤال نفسه هذا دا أسهل لك إياها. من تشوف used to eat معتادين على أن يأكلون اللحم قبل صيد الصقور. جوابك صح لو خطأ؟ of course no خطأ. تضع F للجملة خاطئة false. 3 the Bedouin enjoyed the food that falcons catch for them. البدو enjoyed فعل ماضي استمتعوا the food الطعام الذي صاده أو جلبته الصقور لهم. إيه طبعا ما نلاقيها يعني إذا الصقر يجيب لهم أطيب اللحوم طير الحبارة وكل أنواع الطيور طبعا يستمتعون. اربط بين enjoyed catch الجواب true يعني صحيح. used to be just a sport صيد الصقور كانت مجرد رياضة. لا false. ليش false؟ لأنه Bedouin depended on them البدو اعتمدوا عليهم كانوا يجيبوا لهم الميت اللحم فما كانت رياضة. no. 5 there زين شلون تعرف الجواب؟ من كلمة just falconry just a sport بينه B وعندك just اربط مع انه جواب خاطئ. 5 there could soon be no rare bird because of falconry. yes the answer is true. T ومعنى الجملة انه من الممكن أن لا يتواجد بالطبيعة هذه الطيور النادرة بسبب صيد الصقور. طبعا صحيح لأنه إذا يظلون يصطادوها راح تخلص فتنقرض الطيور النادرة. تمام. Let's move to grammar and functions. قواعد ووظائف. to do as required افعل المطلوب. هذا سؤال القواعد وأيضا سؤال جدا جدا مهم. Number 1 a bear is bigger than a wolf. complete أكمل. use استخدم as قاعدة هذه المفروض تكونون حافظيها. زين شلون تجيك بالوزارة؟ تجيك بهاي الصيغة اللي هي شوف انت عندك هذا اسم رقم 1 بداية الجملة وهذا نمبر 2 هذا الاسم الثاني. اسمين لشيئين او حيوانين او مادتين ينطيك حتى تقارن بينهم. طبعا this is comparative. شلون عرفناها مقارنة؟ من ER حط ER big كبير bigger اكبر. وبعد شلون عرفناها؟ من الذان أشر لي أيضا على الذان. this is comparative جملة مقارنة. يعني شنو جملة مقارنة؟ يعني عندك شيئين تقدر تقولهن بصيغتين مختلفة. يعني أنت أكبر من أخوك، أخوك أصغر منك. أعيد أنت أكبر من أخوك وأقدر أقول أخوك أصغر منك. وصلت الفكرة؟ هذه هي فكرة الكومباراتيف المقارنة. وبالضبط الأز يقول لك أنا شو ما عاجبني هاي الجملة تقدر تصيغ لي إياها بشكل آخر. زين احنا عندنا قواعد نمشي عليها. هو محدد لك رايد الأز قاعدتها بسيطة جدا. أولا تضع الاسم الثاني بالبداية. هذا الاسم الثاني عندك اسم وهذا اسم. ليش نقول اسمين؟ هذا اسم هذا فعل مساعد هذا صفة هذا ذان أيضا كلمة للمقارنة وهذا اسم. زين الاسم الثاني يوضع في بداية الجملة أول. بعد نزل لي الفعل المساعد راح اشتغل لك إياها هنا حتى توضح. الفعل المساعد آخر من الجملة is. بعد لازم تحفظ بهذه الصيغة is not تحفظها سوية. زين نزل لي الأز والاسم اللي شفته بالبداية الجملة حط لي إياه بالأخير. بس دير بالك على التنقيط لا تكتبه كابيتال بالأخير يعني سمول تكتب. انتبه صير حساس لكل شيء. الحرف الكابيتال السمول للمعنى كل شيء. بير. زين هاي النقطة لهنا يعني نص نسقته ما سويت شيء كبير. هو منطيك الولف وانت بس نزلت الابير وازنات واز. زين هنا هاي الاز شو نحط بيناتهم؟ تحط لي الصفة اللي منطيك اياها بالسؤال. منطيك بقر تعال نزل لي اياها. زين
bigger. انت شو تشوف؟ بالله هاي صحيحة؟ ما عندك شك بيها؟ إذا ما عندك شك فلازم يصير عندك شك. ليش؟ لأنه كأنه ما سوينا شيء. A wolf is not as bigger as a bear. ما يصير، يعني حتى الجملة ما بها معنى grammatically. فشو تسوي؟ شيل الاي ار وخلنا نشوف. من تشيل الاي ار انتبهت درجة المقارنة، تشيل هذا الحرف الزايد وياه. تمام. رجع للصفة مجردة big. خل نقرأ بالله. A wolf is not as big as a bear. صارت جملة مفهومة. الذئب ليس كبيرا مثل الدب. لعد الجملة الأولى شنو معناها؟ A bear is bigger than a wolf. الدب أكبر حجما من الذئب. قال لك عيد لي صياغتها بالله. قلنا له تدلل. لا a wolf الذئب is not نفينا، هو ليس كبيرا بالحجم مثل a bear مثل الدب. تمام. نمبر 2 many animals are useful to blank blank blank. عندك 3 فراغات وبعد، وهذول شنو؟ هذول ضمائر فاعل، ضمائر مفعول به، وصفات التملك. لازم تحفظ المفروض من الابتدائية تكون حافظ. شو يريد منك؟ منطيك اياهن ويريد fill the blanks، املأ الفراغات with suitable pronouns، املأ الفراغات بالضمير المناسب. تعال انطيك بعض الهنتات، يعني اشياء تساعدك. شوف ماما، هذا الوي والاي واليو والذي والهي والشي والات ذني نسميهن ضمائر الفاعل. زين، هذا الوي ترى يصير لما نحوله الى مفعول به. يعني التقيت بأخيك، التقيت به، التقى بي. بالعربي عندنا، بالانجليزي يعني شغل لي دماغك. كم عندهم هذه الضمائر؟ احفظها. هذا ضمير الفاعل يجي دائما في بداية الجملة، دائما. الأس تجي نهاية الجملة. وبعد الذير هذه صفة التملك، لا لازم يجي وراها اسم. انتبه، مو فعل، يجي وراها اسم. هسه خلينا نوزعهن على الفراغات. انتبه، هاي نقطة كلش راح تساعدك. ليش؟ لاني هسه قلت لك انه ضمير المفعول به يجي نهاية الجملة. يعني روح لركض على الأس. يلا، ضمير مفعول به هذا الأس. هسه عرفت المفعول به يجي نهاية الجملة ورا نقطة. بعد ممكن يجي قبله هذا حرف جر to with for of about. احفظهم ذني ممكن يأتن قبل ضمير المفعول به. زين، خلصنا من وحدة. تعال شوف هذه الجملة الثانية. بداية جملة لو مو بداية جملة؟ يب it is. لعد وراها فعل. ايش تختار؟ هسه قبل لحظة قلت لك انه ضمير الفاعل يأتي في بداية الجملة. تمام. وهذه جملة، يلا حط لنا الوي. هذه بداية الجملة وي. وانتبه ايضا حط لنا الوي، هذه اياها في بداية الجملة. وملاحظة اخرى هم تفيدك، دائما ورا ضمير الفاعل يجيك لو فعل رئيسي لو فعل مساعد. ايش بقى عندك؟ بقى عندك صفة التملك اللي هي جاي وراها. انتبه، ميت. ترى الميت اسم مو فعل، فدائما صفة التملك يجي وراها اسم there. زين، هنا اكتبه حتى يكون اوضح. معنى الجملة many animals are useful to us. العديد من الحيوانات مفيدة لنا، مفعول به. خلصت الجملة. we eat، نحن نأكل their meat، نأكل لحمهم. زين. Number 3 I don't mind horror stories. وعندك اختيارات so do I وكذلك أنا، neither do I وكذلك أنا، neither am I ونفس المعنى. choose اختار. شوف ماما، هذه أيضا بها قاعدة، يعني اللي يريد يفتهم قواعد هذه الأسئلة كلها قواعد. حتى ما يطول وقت الفيديو ما أقدر أسترسل بشرحها، لكن اللي يتفاعل مع الفيديوهات ومع هذا الفيديو ويكتب لي بالتعليقات أنه فعلا محتاج أشرح له كل وحدة على حدة إلى أن يفهمها، اكتبوا بالتعليقات. زين، neither do I لازم نختار neither do I. ليش؟ لأنه عندك نفي. I don't أنا لا أمانع قصص الرعب horror stories. لما تريد أقري توافق وياه. ليش ما اختارنا so أو neither الأخرى؟ لأنه القاعدة تقول إذا عندي نفي أختار neither. هاي واحد. واثنين، نفس الفعل المساعد الموجود بالجملة الأولى لازم يكون موجود بجملة neither. وين الفعل المساعد؟ هذه الجملة الأولى don't. ما يصير تستخدم الفعل المساعد am. واضح؟
فتستخدم do. neither do I. أنا لا أمانع قصص الرعب. الجواب أنت شو تقول له؟ لصديقك يقول لك أنت تقول له ولا أني. ليش neither؟ لأن عندك الجملة النفي. صار عندك قاعدة هسه ما يشوف don't doesn't didn't هنا تاخذ neither وتاخذ الفعل المساعد الموجود بالجملة الأولى. Number 4. It was the frightening day of my life. Write the correct form. اكتب الشكل الصحيح of the adjective للصفة. هي وين هالصفة؟ حاط لك إياها بين قوسين. أوكي زين، شنو الشكل الصحيح؟ هذه القاعدة تتعلق بالكومباريتيف درجات المقارنة والسوبرلاتيف والمفاضلة. لو عندك صفة متكونة مثلا من هذه، نقول بيج، هسه منطيك اياها هذه الفوق بيج، متكونة من مقطع واحد. لما تريد تقارن تقول بيجر، حط بيج بيجر، أبير إز بيجر، الدب أكبر من الوول من الذئب، هذه مقارنة أم الإي آر. بعد تريد تقول بيجست، هذه المفاضلة. إذن هسه شو عندك حالتين، المقارنة نقارن بالإي آر والذان، خلصت هذه. المفاضلة لا، نقارن بالاي اس تي، بيجر اكبر، الاكبر هي ام الاي اس تي. هذه اذا كانت الصفه مكونه من مقطع واحد، لكن شوف ايش منطيك، هو منطيك صفه متكونه من اكثر من مقطع. زين شلون نعرف هذه مقطع لو اكثر من مقطع؟ احسب حروف العله، احسب حروف العله. عندك الاي 1 وعندك الاي 2 وعندك الاي 3، عندك 3 سيلابلز، 3 مقاطع. ما تقدر تحط اي ار بعد، ولا تقدر تحط اي اس تي بالمفاضله. نو خطأ. لا عاد شو تحط لو مور لو موست. بالمقارنة تحط مور، بالمفاضلة شو تحط موست. زين هسه انت تسأل تقول انا هسه حرت احط مور لو موست، شلون اعرف هذه كومباريتيف مقارنة لو سوبرلاتيف لو مفاضلة؟ تعرف من ذا التعريف، واضح؟ اذا شفت التعريف ذا تختار درجة المفاضلة. the most قبل الصفة تحط لنا most، the most frightening day of my life. ومعنى الجملة لقد كان أكثر الأيام خوفا في حياتي. 5. I would help you with your work if I have spare time. correct the verb، صحح الفعل. انتبه لي على هذه الجملة، هذه اسمها الاف conditional، قصتها طويلة عريضة. باختصار عندك جملتين، هذه الجملة الأولى اسمها جواب الشرط، هذه الاف تربط بين الجملتين، هذه أول ملاحظة. تمام. وبعد كم حالة اف conditional عندك الزيرو والفيرست والسكند والثيرد. هسه انت دا يحكي لك عن الحالة الثانية. شلون تعرف انه هذه الحالة الثانية؟ من هذا الفعل المساعد. كل شغلنا إذا تنتبهون وعندكم ذكاء ولو حتى لو كان محدود، راح تنتبهون انه باللغة الانجليزية غالبا شغلنا بالافعال المساعدة. انتبه على هذا الود فعل مساعد بالماضي، يعني الاف كونديشنال هي بالحالة الثانية. اذا عندك هذه الود موجودة بالجملة، فهنا لازم الفعل مالتك يكون ماضي، فالهاف تصححها ماضي هاف هو هذا. تمام. اللي ما افتهم شنو يعني الجمل الشرطية، مثل ما وضحت لك عندك جملتين يسموها جملتين مركبة، تتكون من هذه جملة الإف يسموها الشرطية وجواب الشرط. ما افتهمت؟ أعطيك هذا المثال للراسبين. مثلا لما واحد يرسب ويعيد السنة شو نقول له لو دارس كان نجحت. انتبه، عندك فعلين، لو الدارس وعندك نجحت، فعل يعتمد على الفعل الآخر. مثل ما هسه أنت يجوز بالبيت واعديك قايلين لك اطلع من الثالث متوسط، إذا طلعت من الثالث متوسط نجحت، مثلا نشتري لك موبايل زين. إذا نجحت من الثالث راح نشتري لك، نجحت راح نشتري لك. انتبهت؟ فعلين، هي هذه الفعلين معناها الجملة الشرطية. انت عندكم بها حالتين أعطيك إياها من الأخير. إذا شفت هذا الفعل المساعد ود، لازم هنا الفعل الرئيسي يكون بالماضي. شفت هنا will، لازم هنا يكون present simple، مضارع بسيط. أعيد، إذا شفت ود، وين ما تشوف الود لازم الجملة اللي تكون فعلها ماضي. تمام. إذا شفت will قبل تركض تسوي لنا فعل مضارع، سواء الفعل المساعد
أو الفعل الرئيسي. vocabulary and punctuation مفردات وتنقيط. question 3 section 8 fill in the blanks with word chosen from the list below. املأ الفراغات بكلمات من هذه القوسين الموجودة أو المختارة. fly معناه يطير. exciting حماسي أو مثل الحماسة. يقرو ينمو أو يكبر. hunt يصطاد. comfortable مريح. bite يعض أو يلدغ. produce ينتج. هذا احفظ يجيبوا لك إياه حرفين بالامتحان. number 1 falconry today is less blank but more blank. عندك فراغين، عندك شك به اترك، خلينا نحل الباقيات ونشوف ايش يبقى لك هو ممكن يكون جوابها. number 2 a bat is not a bird but it can blank like a bird. أبات وطواط. شايفين فيلم باتمان رجل الوطواط؟ البات اربطها is not a bird هو مو طائر but it can fly لكنه يستطيع الطيران like a bird مثل الطير. اربط لي أبات وفلاي. ما تقدر تحفظ وتميز من تشوف أبات اختار لي فلاي. تمام. number 3 owls blank and kill small animals at night. owls البوم حيوانات البومة. زين هسه شبيها الاولز and kill يقتل. من تشوف لي owls خلاص اختار لي تصطاد hunt. اربط بين الاولز والهاند. معنى الجملة البوم أو البوم تصطاد وتقتل small animals الحيوانات الصغيرة at night في الليل. 4 if you put your foot on a snake it will blank you. سنيك اربطوا لي اياها. اللي ما يعرف معناها باللعبة مال سنيك اند لادر اخذتوها بالخامس ابتدائي بالانجليزي حية ودرج. هسه سنيك حية. زين السنيك شو تسوي؟ ما عندك ترى غير بايت يعض وهنا تجي تلدغ بايت. معنى الجملة if you put your foot إذا وضعت قدمك على الحية it will bite you سوف تلدغك. باوع لي على الاف جملة شرطية. جملة الاف if you put فعل مضارع هنا شحاط لك will. هناك كان ماضي والفعل يعني فعلين مساعد ماضي والفعل الرئيسي ماضي. لا هسه الحالة الثانية الول تاخذ فعل مضارع. اخذها مني انا دا انطيك اياها ترى من الاخير. نصائح golden ones ذهبية. زين 5 cows and goat blank milk اربط لي ويا produce. وهسه اقول لك ليش. زين produce ينتج. milk حليب. cows ابقار. goats ماعز. صارت الجملة واضحة عندك. الابقار والماعز تنتج milk الحليب. 6 elephants هاي هم تعرفوها لازم ترى عيب ما تعرفوها. بالخامس الحيوانات كتبناكم اياها وحفظناكم اياها املاء ومعنى. الفيلة blank very big but it takes many years grow. هذا الفعل هواي يجي معاني به. هنا جاي ينمو grow. elephant الفيلة grow تنمو very big وتصير كبيرة جدا but it takes many years لكن هذا الأمر يتطلب سنوات عديدة. تمام. نرجع على الفراغ الأول. ايش بقى عندك؟ هسه بقى الشك بين comfortable و exciting. احفظ falconry today is less exciting أقل حماسة مو هواي ناس يمارسوها. exciting خليتها فوق على مود تشوفها وتكتبها. زين هسه الفالكونري صيد الصقور اليوم في أيامنا الحالية is less exciting أقل إثارة أو حماسة but more comfortable لكنها مريحة أكثر. comfortable تعرف ليش مريحة أكثر؟ لأن هذول الأغنياء أكثر شيء اللي سياراتهم الفور ويل دفع الرباعي ما عندهم شغل وعمل ولا مسؤولية يطردون ورا الصقور بالصحاري. سياراتهم الحديثة ويركض لي ورا الصقور. فهذه الجملة معناها انه الان صيد الصقور اصبحت اقل حماسة لكن هي مريحة مو يركضون وراها مثل قبل لا بسياراتهم الحديثة ويطربقون وراها. question 3 section B rewrite the sentence. سؤال الثالث فرع B اعد كتابة الجملة below هذه الجملة بالاسفل using correct capital letters مستخدما حروف كبيرة صحيحة and punctuation marks وعلامات التنقيط. شنو هاي الجملة عندك؟
تعال خلينا ندورها. ما تعرف تقرأ تنطق تهجى ماما. التواصل الثالث مرحلة، لازم على الأقل تعرف تتهجى. شوف هذه الاتش تلفظ أحمد، خلاص من تهجت عرفت هو أحمد. هذا هم يلفظوا أماد وأخف بعد. زين أحمد وبداية جملة شو تسوي له؟ تعوفه هيك؟ لا ما يصير، تسوي لنا يا كابتر. didn't ما يصير. شنو اللي ما يصير؟ لازم تنقطها، هذا اختصار. فشلون تنكتب؟ ضمة كوما فوق بمكان الأو مختصر، وراها شنو هاي؟ بي يو واي باي. تهجى. الباي فعل عوفة ما يتنقط. this اسم إشارة ما يتنقط إلا إذا أجى بداية الجملة. براون هذا لون ما يفيدنا. هذا شو عنده حرف ناقص هنا. Egyptian أخذتها بالخامس ابتدائي. والسادس Egyptian هذه الناشوناليتي القومية. Egypt مصر، Egyptian مصري. لا تعوفها هيك وتطلع قبل، غلط. تعال ارجع ماما ارجع، نقطها كاب لتر. ليش؟ لأن الناشوناليتي والكانتريز الدول والقوميات لازم بدايتها حرف كبير أينما وجدت بالجملة. سوت ما عندنا بيها شي، عفها. فروم حرف جر. ذا اللي التعريف شو علينا بيها. مول ما علينا. لاس كلمة عادية. عندك هذه فرايداي one of the weeks days أحد أيام الأسبوع. والماس والأشهر وين ما وجدت بالجملة أول حرف بها يكتب كابيتال لتر. هذا فرايداي. بعد خلصنا لهنا وخلصنا. لا تعال ارجع، لا تستعجل. وين نهاية الجملة؟ فول ستوب، نقطة. انتهى حل أسئلة الأسبوع السابع.